السلام عليكم ورحمة الله. اللغة الإنجليزية، أكثر الدول اللي هي لغتهم الإنجليزي الأولى، بعدين يحجون إنجليزي. باقي الدول، بعض الدول أو أغلبيتها مو إنجليزي، مثلا روسيا، ألمانيا، إيطاليا وغيرها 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 وغيرها، ما يحجون اللغة الإنجليزية. بس شنو اللغة الثانية؟ لغة إنجليزية يتعلموها، يعلموها في المدرسة. ماكو دولة ما يتعلمون بيها اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. والعراقيين، مع احتراماتي للكل، أغلبيتهم ما عندهم أي فهم باللغة الإنجليزية ويشوفون اللغة الإنجليزية صعبة جدا. لا، مع الأسف، اللغة الإنجليزية كلش سهلة، أسهل من عندنا. 26 حرف إنجليزي وبالعربي 28 حرف، بس اكو بعد شوية صعوبات، هي الحروف، مثلا ال C ينلفظ بغير طريقة، ال S ينلفظ مثل school، SCH ينلفظ school. بعض الكلمات اللفظها يتغير حسب الكلمة، حسب الجملة يتغير المعنى، نفس اللفظ بس نفس الكلمة تبقى بالكتابة أو القراءة، بس المعنى يختلف. حتى بالعربي موجودة. فلا، الأكثر العراقيين، سبعة، لا، 97% من العراق، الشعب العراقي ما يعرفون. باقي 3%، مو كلهم، 2% يعرفون اللغة الإنجليزية، ومو 1%، نص 1% عندهم إتقان باللغة الإنجليزية، والنص 1% الإنجليزي المضبوط، اللهجة الأمريكية. أخوان، كل اللي يحب يريد يتعلم اللغة الإنجليزية، تابعوني وشاركوا بالقناة وتعليق، وأرجو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.